السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم إخواني أخواتي. في هذا الفيديو إن شاء الله سأقدم لكم وصفة مجربة وناجحة 100% لعلاج السعال والسعال الحاد ونزلات البرد. بما أن هذه الفترة فترة نزلات البرد والسعال، لهذا أردت أن أشارككم هذه الوصفة المجربة مني شخصيا بإذن الله. فإخواني أخواتي، أولا إذا كانت أول زيارة لكم لهذه الصفحة، المرجو منكم عمل متابعة وإعجاب، وأيضا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الإخوان والأخوات لكي تعم الفائدة بإذن الله. فنمر بإذن الله إلى الوصفة. فكما تشاهدون إخواني أخواتي، أول مكون سوف نحتاج وهي بذور الكتان. فها هي بذور الكتان. فبذور الكتان جد ممتازة لعلاج السعال والسعال الحاد والكحة الجافة، فهي تحتوي على مواد مضادة للالتهابات، وهي جد ممتازة لعلاج التهابات الحنجرة، وأيضا تعمل على تنشيط جهاز المناعة، مما تساهم في علاج بسرعة فائقة بإذن الله. نمر إلى الطريقة. فإخواني أخواتي، سوف تقومون بأخذ تقريبا ملعقتان كبيرتان من بذور زريعة الكتان. نقوم بطحنها، لقد أنا قمت بطحنها مسبقا. لا تقومون بطحن كمية كبيرة، لأن زريعة بذور الكتان تتأكسد، فلهذا ولا تصبح لها عدة منافع. يجب عليكم فقط طحن كمية قليلة والحرص على وضعها في قارورة زجاجية. هنا سوف أحتاج إلى ملعقة صغيرة من بذور زريعة الكتان كما تشاهدون، وهذه الكمية سأحتفظ بها في قارورة زجاجية. أما المكون الثاني فسنحتاج حبة البركة، الحبة السوداء أو ما يسمى بالسانوش. فها هي الحبة السوداء، ليس بحبة البركة. الحبة السوداء تكون رقيقة وبذورها صغير، أما بالنسبة للحبة السوداء تكون بذورها ملساء وسوداء، وأيضا الحبة تكون كبيرة. أما هذه هي الحبة السوداء أو ما يسمى بالسانوش. فالحبة السوداء أيضا جد ممتازة، فهي تتميز بخواص مضادة للبكتيريا والالتهابات، مما تساعدنا على علاج الحمى والربو والسعال. هنا سوف أحتاج كما تشاهدون ربع ملعقة فقط من الحبة السوداء، ربع ملعقة صغيرة من الحبة السوداء. فهي جد ممتازة الحبة السوداء لعلاج الالتهابات، وتقوي الجهاز المناعة، وأيضا تنشط جهاز المناعة. فإخواني، هنا استعملت كأس حليب ساخن، قمت بغليه مسبقا. سوف أضيفه إلى هذين المكونين. لقد وضعت هنا ملعقة صغيرة من مطحون زريعة الكتان وربع ملعقة من الحبة السوداء. الحليب يجب أن يكون ساخنا كما تشاهدون. سأقوم بالخلط هكذا، ثم أترك هذا المشروب، أقوم بتغطيته وأتركه إلى أن يصبح دافئا. فطريقة أخذه إخواني أخواتي، قبل النوم يعني بعد العشاء تقومين بأخذ هذا الكأس بعد العشاء مباشرة، وتخلدين إلى النوم، ولا يشرب أي شيء بعده. مفهوم؟ هذا المشروب تقومون بشربه لمدة 3 أيام، فهو جد ممتاز. أما إذا كانت لديك حساسية من الحليب، فنفس الطريقة، تأخذين كأس ماء ساخن، تضعين فيه ملعقة صغيرة من زريعة الكتان مطحونة،
وربع ملعقة من الحبة السوداء، وتضيفين الماء ساخنا، ثم تقومين بتغطية الكأس، ثم يشرب بعد العشاء لمدة 3 أيام. والله ثم والله من اليوم الأول سوف تنامين بدون سعال، فهي مجربة مني شخصيا هكذا. أما بالنسبة لطرد البلغم إخواني أخواتي، سوف تقومون بأخذ في الصباح، سوف نأخذ نصف ليمونة، وتقريبا سنضع هنا تقريبا ملعقة كبيرة إلى ملعقتين من عصير الليمون هكذا. هنا تقريبا حصلت على ملعقة كبيرة من عصير الليمون. ماذا سوف أضيف؟ سوف أضيف هنا قليل من العسل هكذا، نصف ملعقة صغيرة من العسل، يجب أن يكون العسل طبيعي. ثم سوف أضيف ربع كاس من الماء الدافئ هكذا هكذا، يجب أن يكون الماء دافئا. هذا المشروب يشرب في الصباح على الريق عند الاستيقاظ من النوم، فهو جد ممتاز، ينقي الصدر ويطرد البلغم. فهذه الوصفة إخواني أخواتي مجربة كما قلت لكم وناجحة 100%. هذه هي الوصفة التي أنا أستعملها ومجربة مني. إذا أعجبكم الفيديو أتمنى أن تقوموا بمشاركته مع المجموعات هكذا لكي يستفيد الجميع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى فيديو مقبل.